درد على الإعلامي معتز مطر في كذبه على العلماء. في هذا المقطع يكذب على الشيخ الفوزان العلامة حفظه الله تعالى، ويقول إنه الشيخ الفوزان منع أداء الصلاة بمكبرات الصوت في السعودية، واتخذ طبعا الكلام النسب للشيخ الفوزان وهو كذاب زي ما حنعرف بعد شوية، لأنه بتر الكلام وغير معناه تماما. اتخذ هذا الكلام المبتور ذريعة لضرب السعودية وضرب علماء السعودية وحكام السعودية. أول حاجة يا جماعة، المقطع اللي جابه معتز مطر ده قطعه، وهو ده المقطع الآن أمامكم. وها هو قطار الانسلاخ من كل ما يمت لدولة التوحيد وأرض الحرمين بصلة يمضي في محطاته يتهادى حتى وصل للأذان. عضو هيئة كبار العلماء صالح الفوزان قال إن استخدام مكبرات الصوت في الصلاة أصبح مصيبة ويجلب الأذى للجيران. بالنسبة لأصوات الميكروفونات فهذه مصيبة يشكو منها كثير من الناس. القطيع ده من عرر الدعاء اللي بيقودهم صالح فوزان طبعا. ليه معتز كده بتقول كده؟ يا صديقي، لو لم يكونوا من عرر الدعاء ما أبقاهم طلمنشارو السفاح خارج السجن. المقطع اللي جابه معتز مطر ده قطعه، وهو ده المقطع الآن أمامكم. شوف قاطعه من وين؟ ما جاب سؤال السائل، جاب جزء من جواب العلامة الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى. طوالي بدأ إنه مكبرات الصوت وهذه مصيبة وينبغي لأئمة المساجد أن ينتبهوا إلى آخر ما قال في خلاصة ما قال. لكن المقطع أصلا هو ما كده. المقطع موجود في فتاوى رمضان للشيخ العلامة الدكتور الفوزان حفظه الله تعالى بتاريخ 25/9، يعني 25 رمضان، يعني 1435، وكان على القناة السعودية، على شاشة القناة السعودية، لقاء مع الشيخ الفوزان، وهو ده المقطع. تفضل. السؤال الثاني، الميكروفونات، بالنسبة للميكروفونات عندنا هنا، يعني أنا أقيم الليل في البيت في العشرة الأواخر، فحقيقة ما نستطيع من صوت الميكروفونات اللي يصلون التهجد يسوون لنا خربطة، والواحد والله ما يوصل لمرحلة يعني الروحانية كذا. فيا ريت لو يكون مثلا الأمر يفعل اللي هو عدم تشغيل الميكروفونات الخارجية يعني. طيب، واضح السؤال. يا أخي، الصلاة في المساجد في ليالي رمضان أفضل من الصلاة في البيوت، لأن صلاة التراويح صلاة التهجد شعيرة من شعائر الإسلام تظهر في المساجد وتصلى جماعة في المساجد، فأحسن أنك تشارك مع الناس وتصلي معهم. وإذا صليت في بيتك فلا بأس بذلك، لا سيما العاجز والمريض. وأما بالنسبة لأصوات الميكروفونات فهذه مصيبة يشكو منها كثير من الناس، لأن بعض الأئمة هداهم الله يرفعون صوت المكبر خارج المسجد، والمطلوب أن يكون الصوت داخل المسجد يسمع الحاضرين، ما يسمع الشوارع والبيوت والأسواق ويضج البلد. هذا ليس لها فائدة، بل فيه أذى للبيوت، أذى للمرضى، أذى للذين يصلون في بيوتهم. فيجب على وزارة الشؤون الإسلامية وفقها الله وشؤون المساجد بالذات أن يتعاهدوا هذه المساجد، وأن يأخذوا على أيدي هؤلاء الذين لا يرعون ولا يراعون أحوال الناس. تشاهد إنه سائل سأل الشيخ الفوزان، قال له يعني نحن في رمضان بنتهجد ونصلي قيام الليل في البيت، وفي المساجد جنبنا بيصلوا قيام الليل اللي هو في رمضان التهجد بالميكروفونات. بعد ذاك الشيخ الفوزان جاوب إنه دي بلية أو مصيبة، والمفروض الأئمة يصلوا داخل المسجد ويمنعوا الميكروفونات. في شنو؟ في التهجد في رمضان، مش في الصلاة كلها، صلوات الفرضية، زي ما عكس وكذب هذا الديك المصري المسمى بمعتز مطر. يكذب على الشيخ الفوزان، يقول منع مكبرات الصوت في الصلاة وقال دي بلية.
عشان يشوه سمعة العلماء. والنبي عليه الصلاة والسلام قال العلماء ورثة الأنبياء، وربنا سبحانه وتعالى زكى أهل العلم أيما تزكية. يعني مهما حاول هذا الديك القطري أو المصري هذا لضرب العلماء ورثة الأنبياء ما هيقدر. ربنا سبحانه وتعالى قال شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى وفوق كل ذي علم عليم. وقال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يا أخي ويكفي في شرف العلم والعلماء إنه الكلب المعلم اللي هو كلب الصيد، صيدته اللي اصطاد بخشمه تؤكل إذا كان أرسلوا صاحب كلب الصيد وسمى الله فيأكل. أما صيدة الكلب غير المعلم المتعلم الصيد يعني لا يؤكل. شوف شرف العلم كيف، حتى شرف العلم فضل بين الحيوانات، فكيف بين بني آدم وبني البشر الذين فضلهم الله عز وجل أصلا. ولقد فضلنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. بعد ما ربنا فضل بني آدم على غيرهم، في بني آدم فضل المسلمين، وفي المسلمين المؤمنين فضل أهل العلم الذين هم ورثة الأنبياء جميعا عليهم الصلاة والسلام أجمعين. فالرجل ده أصلا هدفه يهدم الإسلام، لأنه هدم العلماء، علماء الحق تحديدا، هو هدم للإسلام. أزول من يشكك في العلماء معناه ده يشكك في الدين والإسلام والعلم والفقه والعقيدة التي يحملها العلماء. ثم الرجل ده أصلا هو ما قصده الشيخ الفوزان تحديدا، لأنه قبل كده كذب على المفتي برضو سماحة الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله آل الشيخ حفظه الله تعالى، رئيس هو المفتي العام للمملكة العربية السعودية ورئيس هيئة كبار العلماء. برضو كذب عليه وقال الرجل ده بيبيح الموسيقى اللي هي كان بيحرموها قبيل في السعودية، وجاب المقطع ما فيه ولا كلمة واحدة أباح الموسيقى. إنما السائل سأل الشيخ آل الشيخ المفتي على القناة وقال له يا شيخ الآن في حفلة وحتغام في مكة وبقرب الحرم، والله أعلم بصدق السائل، المهم ده سؤال يعني زي ما قال. بعد ذاك الشيخ قام جاوب قال لي يا أخي إن شاء الله حكومة المملكة العربية السعودية حكومة رشيدة، وإن شاء الله يعني ستحل الأمور بالحكمة. كلمة تحل الأمور بالحكمة دي قام شالها برا في الكتابة تحت، اللي هو معتز قطر، أقصد معتز مطر ده، شالها من تحت وعمل محلها نقط عشان السائل ما يسمع، وعمل سرعة دبلجة تسريع لكلام الشيخ اللي هو المفتي عشان ما تنتبه انه قال حتحل. مش كانت الاغاني والموسيقى حرام في السعوديه؟ اقول له كانت حرام، بس الحمد لله بقت حلال. فتقول لي وفي حرام يتحول لحلال؟ مش الصهاينه كانوا اعداء؟ بقت حلال بقى. الفلسطينيين اصلا طلعوا ان هم مش فلسطينيين، حضرتك عارف طبعا، ومش البتاع بقى يعني خلاص بقى الحفلات حلال وكل حاجه بقت حلال. وده تعليق من اروع لقطات 2017 و18. هو تعليق مفتي ديار المقدسه، مفتي المملكه العربيه السعوديه. الراجل اللقطه دي حقيقه صعب عليا فيها موت. لكن بعيدا عن الصعبانيه دي، الحته دي جامده قوي يا جماعه. حته على الصعبانيه الراجل هيصعب عليك وكده. في متصل ساله فرد عليه، بس في الاخر اهو حلل الحكايه، بس اداؤه يدرس. الحفلات الغنائية، وبعد أيام ستقام حفلة غنائية بالقرب من الحرم المكي. ما حكم ذلك وتوجيهكم يا أيها التفكير؟ في المملكة في أمن واستقرار ولله الحمد وإخلاص وعافية، وتدعو حكومة الرشيدة والفقراء عباد الله. هذه أمور تتعب بالحكمة إن شاء الله، وأرجو أن يوفقوا لاتباع الحق إن شاء الله، وأن يقدر في الإعلام ما ينفع الأمة إن شاء الله، وأرجو أن تسمعوا خير إن شاء الله. فظيع، لا فظيع. شوف زول ده جرامه كيف. وزول ده هو طبعا الناس ما عارفين انه منو، اللي هو عامل شعره زي الديك ده اصلا من جماعة الاخوان المسلمين، الجماعة المنحرفة المتطرفة الارهابية التكفيرية التفجيرية. وجماعة الاخوان المسلمين كما هو معلوم عند العلماء هي جماعة حربائية المنهج. زمان ظهروا سيد قطب عامل له سكسوكة هنا ولابس له برنيطة، وبعد ذاك طلع الضلالات والأباطيل اتكشف عند العلماء وعند الناس. بعد ذاك طلعوا مشايخ بيدقون عاملين فيها من أهل السنة والجماعة،
يا هم ناس عايض الغرني وسلمان العودة اللي هو بيتباكى عليهم معتز قطر أو معتز مطر ده، بيتباكى عليهم إلى اليوم إنه ليس جنوم يسجنوهم ويسجنوك أنت ذاتك. عرفت يا وسخ؟ لأنه أنت شتمت العلماء وقال دير رجرية وقال دير شنو. عن الشيخ الفوزان يقول الكلام ده عشان ما بعد يقول لي شتموا بشتموا. عرفت كلامي؟ ولا يمكن ده إنسان يكون بيتكلم عن الدين وعامل شعره كده زي الممثلين بتاعنا الخواجات وجاي يتكلمنا عن الدين وهو لا يفهم. فالقصد ما الشيخ الفوزان تحديدا، القصد المنهج الذي يحمله الشيخ الفوزان والمفتي والعلماء، اللي هو منهج أهل السنة والجماعة. وده الغايظ وده الحارق معتز مطر الإخواني ده، لأنه الإخوان المسلمين كل مرة يظهروا زول في الصورة. ظهروا ناس العودة وبتاع ما نفعوا اتكشفوا، بعد شوية ظهروا لنا ناس زي ديل، واحد اسمه عبد الله رشدي بيجي لابس فانيلا هنا فوق اديني حقنة تقول في غرفة النوم وجاي يتكلم في الدين. وانتهى ذاك اتكشف للناس، ظهروا برضو الديك ده عشان يشتم في المنهج السلفي ويشتم في المنهج الوسطي والمنهج المعتدل، ليأتي بالمنهج المتطرف اللي هو منهج جماعة الأخوان المسلمين الذي دعا إلى التكفير ودعا إلى التفجيرات وفعل التفجيرات في هذه الأمة وقتلوا أبناء هذه الأمة واغتصبوا بنات هذه الأمة، كله تحت مسمى الجهاد. مر بمسمى تنظيم القاعدة، مر بمسمى جبهة النصرة، مر بمسمى ما أعرف ليك الظواهري، مر بمسمى ناس جماعة بن لادن، وأخيرا بمسمى داعش، وأخيرا بمسمى معتز مطر ولا قطر ذا الموجود ده. دي لعبة مكشوفة أصلا، وده رجل سفيه ما يجوز أن يسمع له. وهو كلامه هذا ومنهجه وعقيدته التي يعتقدها هذه الباطلة يحكم عليها بقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن بين يدي الساعة سنوات خداعة يؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين ويكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب وينطق فيها الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه، زي معتز مطر ده، الرجل التافه الذي يتكلم في أمور العامة. نمرة 2 من النقاط اللي ركز عليها أنه ضرب بها بالشبهة والكذب زي ما عرفنا الآن بالوثائق أنه كلامه ده مبتور. والغريبة ما لقيت أي أحد في اليوتيوب حسب ما طلعت وبحثت أنه جاب مقطع الشيخ الفوزان كامل. كلهم بيجيبوا مقطوع زي ما قطعوا الكذاب البليد ده. الحمد لله نحن جبنا الآن كامل من مصدره بفضل الله سبحانه وتعالى ومنته علينا، وانكشفت القضية. فالمهم قصده انه يضرب برضه في المملكة العربية السعودية. ونحن والله ما السعودية ما بنعتبر حكام ناس معصومين ولا شعبها ناس معصومين، لأنهم من بني آدم. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. لكن كمان يا جماعة ربنا أمرنا بأن نذب عن أعراض المسلمين، ده واجب علينا أول شيء. 2 ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بأن نشكر الناس، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح. فوالله السعودية حكومة وشعبا بالجملة في الجملة وناس أصحاب خير، يبنون المساجد، بل يطبعون المصاحف كتاب الله سبحانه وتعالى. الآن ما من بيت وأسرة في العالم، سواء كان مسجد أو بيت لأسرة في العالم أو خلوة لتحفيظ القرآن أو معهد لتعليم القرآن وعلومه، إلا وفيه المصاحف التي طبعتها حكومة المملكة العربية السعودية. وإضافة إلى نشرهم للعقيدة الصحيحة والتوحيد ومحاربة الشرك في بلادهم وفي جميع البلاد الأخرى في جميع العالم، ونشرهم للكتب والمصنفات العلمية لنشر العقيدة الصحيحة ومحاربة العقائد الباطلة كعبادة القبور والاستغاثة بالقبور ودعاء أصحابها والاستعانة بأصحابها والتبرك على أعتابها. كل ده شغالين بفضل الله سبحانه وتعالى. إضافة إلى الحج، إلى العمرة الشغالة دي، الحجاج بالملايين يأتون في الموسم الواحد. وشوف دي كم سنة من الليلة من اليوم إلى قديم الزمان، كيف يكرموا الحجاج، كيف يضيفوا الحجاج. أفلا يستحقون الشكر؟ هو الدول اللي بتستضيف كأس العالم الناس بيشكروها،
كيف بالدول بهذه الدولة العظيمة التي تستضيف حجاج بيت الله من المسلمين والمسلمات بملايين الأعداد، وكذلك العمرة بعشرات الملايين من أعداد المسلمين والمسلمات من جميع العالم شرقا وغربا شمالا وجنوبا ووسطا، ما يلقوا كلمة ناس يقول لهم شكرا، بس شكرا ساكت، ما يشكرون. وزول اللي بيشكرهم يقول لك والله ده داير حاجة، ما دايرين حاجة، انت داير حاجة يا معتصم، احنا ما دايرين حاجة ولا فاضيين لزول ذاته محتاجين لزول، لكن بنشكرهم جوا عينك لأنه ديل يستحق الشكر يا أخي. يا أخي قريب ده الحوثيين ديل اللي هو الفرحان بهم معتز مطر ده فكوا كم صاروخ تجاه الكعبة. الكعبة دي بيت أبوك يا معتز مطر، دي بيت الله سبحانه وتعالى، فدافعوا عنها وصدوا هذه الصواريخ عن بيت الله سبحانه وتعالى. فتقدم بس الناس ما يقول لهم شكرا، مجرد شكرا يا مستهبل يا مجرم. ودي الآن المقاطع والوثائق تدل على كذب هذا الرجل المسمى بمعتز مطر، وأنا تابعته الرجل ده في جميع محاضراته وفي جميع مقاطعه كلها بلا استثناء، والله الذي لا إله غيره يعتمد على الكذب الصراح والواضح. كل شغله ده كذب، كل شغله ده كذب كذب. يا أخي في المقطع كاتب فوق جلد معتز مطر وجلد قال صالح الفوزان وفضيحته مع الأذان، أو كلمة يعني نحوها قريبة من الكلمة دي. تجلد عالم يا مستهبل يا مجرم. ده عالم من علماء الأمة سخر حياته كلها لتعليم الناس العقيدة، لكن انت شغل العقيدة والتوحيد ما بيرضيك. عرفت كلامي؟ عشان كده انت زعلان وتقعد تكذب. يا ريت لو جبت كلام بالحق. نحن ما بنقول الشيخ الفوزان ذاته معصوم، لكن لما تكذب عليه وتقطع كلامه يا ما عندك اخلاق يا رمه يا ما عندك ذمه، تقطع كلامه وتنشره للناس. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد واله وصحبه.